إنه الطاووس أجمل الطيور في العالم. يذهب الملايين من الناس سنويا لحدائق الحيوان فقط من أجل رؤية هذا المخلوق الرائع، لكن ما لا يعرفه معظم الناس أن هناك عدة أنواع من طيور الطاووس. هذا هو الطاووس الأكثر تميزا بين الأنواع الأخرى، خصوصا بلونه الأزرق الرائع. سمي بالطاووس الهندي لأن موطنه الأصلي هو الهند. يمتلك ذيلا طويلا ذا ألوان خلابة، وغالبا ما يستخدم ذيله أثناء التزاوج حتى يبهر الإناث. ما يميز هذا الطاووس هو رأسه الملون باللون الأزرق والتاج الموجود فوق رأسه.